نجي الموضوع اللي هو الاكسبانشن كاردز. مثل ما قلنا بانه الاكسبانشن كاردز احتاج ان هذين الكارتات الاضافيه راح اربطهن على المذر بورد، راح يظهر البورتات مالتهن بالظهر مالت الكيس مالتي. راح احتاجهن شنو؟ بانه اذا عندي بورتات انا اضافيه اريد اضيفها على المذر بورد، ممكن المذر بورد انا استعملت كل البورتات، فرضا اليو اس بي مالتي يو اس بيات كلهن استعملت اللي موجودات بالمذر بورد الاصلي، اريد اضيف اضافيات فراح اربط كارت بيو اس بيز اضافيات. ممكن الحاسبة مالتي قديمة وهاي البورتات جديدة وجبت في الديفايس جديد بانه البورت ما موجود بالمذر بورد، فراح اضيف كارت يحتوي هذا البورت. ممكن اريد ازيد مثل العدد مثل ما قلنا مالت البورتات. ف special expansion cards are one way to add new types of ports to an older computer. ممكن كمبيوتر قديم ما بي هذا البورت فانت تضيفه عمود تضيف هذا البورت. To expand the number of ports on your computer. ممكن عمود يزيد عدد البورتات اللي موجودات عندك. Like other expansion cards, these cards clip into an open expansion slot on the motherboard. مثل ما قلنا شوف هذا هذا المكان الكونكترز اللي هنا، هذا الطرف راح يتكنك وين؟ بالمذر بورد مالتك بالسلوت مالت البي سي اي، وهذني راح يظهرن على الباك بانل مالتك مالت الكيس. خلينا نجي نشوف الفيديو جرافيك كاردز. طبعا الفيديو جرافيكس كارد هو همين راح يكون اكسبانشن ينضاف على المذر بورد. ممكن اكو بولتن يجي بانه بورت موجود مثل ما شفنا بهذا النوع، بانه هو راح يكون ال HDMI او VGA، لكن يكون بولتن مع المذر بورد. ممكن لا لازم يجي على شكل اكسبانشن ينضاف بالسلوت مالتك اللي رقمه يمكن كان 28 اللي هو هذا البلو هنا والبلو هنا. فهذا الفيديو كارد او الجرافيك كارد. الفيديو جرافيك كارد a dedicated video card or video adapter is an expansion card installed inside your system unit to translate binary data received from the CPU or GPU into the image you view on your monitor. يعني بانه هذا الاكسبانشن اللي راح تنصبه او راح تربطه على الحاسبه مالتك على المذر بورد مالتك راح ترانسليت يحول لك الباينري داتا، المعلومات الباينري اللي هي استلمها من وحدة المعالجة المركزية او الجي بي يو الجرافيك بروسيسنج يونت into the images you view on your monitor. راح يحول لك ذني البيانات والمعلومات الداتا اللي هو المعالجة عن طريق وحدة المعالجة المركزية او وحدة المعالجة مالت الجرافيكس مال الصورية، راح يحول لك اياها الى صور راح تظهرها على الشاشة مالتك على المونيتور مالتك. It is an alternative to the integrated graphics chip. ممكن بانه اكو عندك مثل ما قلت لك فالشيب موجودة بالبولتن بالمذر بورد مالتك مبنية من اصلها. ممكن هذا حيكون alternative لان ذاك ممكن يكون الرام مالته قليل، او ممكن خلينا نقول البروسيسنج مالته مو مثل البروسيسنج اللي انت تريده، خاصة بالكيسات اللي تستعمل للجيمنج. فانت تريد الكارت الشاشة مالتك يكون كلش قوي، فالكارت الشاشة اللي يكون مبني ويا المذر بورد ضعيف، فانت تضيف واحد اضافي على المذر بورد مالتك وراح تحصل من عنده بورت تقدر تربط الشاشة مالتك مباشرة لهذا البورت، ما تستعمل البورت اللي هو بلتن اصلا ويا المذر بورد. Modern video cards include ports allowing you to connect to different video equipment. يعني الحديثات الكارت شاشة الحديث مالتك راح يحط لك اكثر من بورت. يعني فرضا هو ب VGA وب HDMI اوروبي، ممكن بفد AV كيبل كلش اعتيادي، ممكن يكون بي اكثر من بورت عم تكنك المختلف انواع الوسائل العرض مالتك، ممكن بي اكثر من HDMI سوا نفس العملية. Also they contain their own RAM called video memory. مثل ما قلنا اكو بي وحدة خزن خاصة، تمام. وهاي كل ما تزداد كل ما اكيد راح يكون الكارت شاشة مالتك اغلى وافضل من الكارت شاشة اللي هو البولتن. طبعا بالاضافة الى الرام هم يحتوون على بروسيسور ايضا اللي اسمه جي بي يو اللي هو جرافيك بروسيسنج يونت. هذا البروسيسور خاص بكارت الشاشة
calls to CPU for graphics processing are redirected to the processor on the video card. يعني من يصير عندك بأنه حاجة أو تستعمل كارت الشاشة، فالنداءات اللي راح تتوجه لوحدة المعالجة المركزية راح يحولها مباشرة المن redirected to the processor on the video card، يحول على كارت الشاشة لأن هو بي بروسيسور خاص بهاي الأمور. أكيد significantly speeding up graphics processing، راح يزيد من سرعة تحليل البيانات الصورية اللي أنت تحتاجها بالشغل مالتك. طبعا وهاي العملية بأنه مو فقط راح تسرع لك من عملية الجرافيكس بروسيسنج بس، يعني مو فقط بأنه معالجة الصور راح تكون سريعة، لكن أكيد بما أنه كورام داخلي داخل كارت الشاشة وكو بروسيسور داخلي، راح الجزء من المهام اللي موجهة للسنترال بروسيسنج يونت الوحدة مالت المعالجة المركزية تقل، وللرام هم راح تقل. فأكيد راح شي يصير the system overall performance will improve، راح تحسن لك من خلينا نقول الأداء الكلي مالت الكيس مالتك، لأن أنت قسمت العمل بهاي الحالة. ما يصير البروسيسور مالتك المركزي هو مسؤول عن كل شيء، فأنت شلت جزء من المهام ضفتها على كارت الشاشة، من كانت هي خزن عشوائي أو من كانت تحليل بيانات اللي صورية الخاصة بالجرافيكس، فراح يعني يقل خلينا نقول اللود على البروسيسور مالتك، على السنترال بروسيسنج يونت. نجي لهنا المعلومات حلوة. The video card also controls the number of colors on your monitor colors your monitor can display. يعني راح الفيديو كارد الكارت اللي خاص بالفيديو يتحكم بعدد الألوان اللي راح تظهر على الشاشة مالتك، على الديسبلاي مالتك. The number of bits the video card uses to represent each pixel on your monitor. بتعرف بأنه المونيتور مالتك بيها بيكسلز، بيها بيكسلات احنا نسميها. زين هاي البيكسلز لازم يمثلها number of bits the video card uses to represent each pixel. هاي البتات راح تمثل ذني البيكسلز. هاي طبعا اختصاص حاسبات راح يكون كلش تعامله مع البيتس مع البيكسلز خاصة بالشاشة كلش كبير. refers to as bit depth. تمام، هاي العملية بأنه البيتس اللي راح represent each pixel referred to as the bit depth. تمام. determines the color quality of the image display، بأنه خلينا نقول الجودة مالت الألوان اللي راح تظهر على الديسبلاي مالتك. the more bits available the better the color detail of the image. تمام، بأنه كل ما يكون أكيد كل ما تكون خلينا نقول عدد البتات كل شوي، عدد البكسلز احنا كل شوي يكون بالمونيتور مالتك، كل ما أكيد راح يكون خلينا نقول الشاشة أفضل، الكارت الشاشة مالتك أفضل، كما راح يكون خلينا نقول واضحة الصورة ومفصلة أكثر، detailed أكثر. هنا عندنا a graphics card with the output ports for both digital and analog video. The GPU sits under the fan, red and heatsink. تمام. شوف البورتات مالتك مختلفة، عندك بورت VGA، بورت HDMI، هذني بورتات قديمة حاط لك اياه. هذا VCR S video، اسمه S video هذا البورت، to TV stereo or VCR. digital video interface DVI for LCD monitors. ذني الشاشات ال LCD ترفق الشاشات LED. ال LED يتكنكن غالبا مع هذا الكونكتر اللي هو ال VGA. عندك ال HDMI والشاشات الحديثة. عندك هذا ال DVI راح يتكنك مع ال LCD مونيتور. عندك هذا ال S video مع ال TV الاعتيادي or VCR. عندك هذا ال HDMI مع الاكس بوكس 360 وحاط لك اكزامبل. هنا عندك الفيديو ميموري تشيب، فيديو ميموري تشيبس، هذني كلهن الشيبس اللي خاصات بالفيديو ميموري بالذاكرة مالتك اللي يحتويها. عندك هذا الفان وجواه هيت سينك وجواه بروسيسور همين، بروسيسور covered by heat sink and fan. عندك هذني الكليبس into ماذر بورد راح يدخلن بالسلوت اللي خاص اللي موجود على الماذر بورد، وهذا الكود راح يكون على الباك بانل. واضح ان شاء الله. كارت الشاشة يحتوي على ميموري ويحتوي على بروسيسور وعلى بورتات انت تقدر تربط بيها باجهزة مختلفة كاوتبوت.